هاد العام هذا غيجيبوا لنا هاد الحولي، ها هاد الحولي اللي حمد غيدورو مقيم في السوق. عتفو ندمنا تتجوجنا كاع. يقول لي ولدو علاش بابا؟ عاودي شي حوالي يخلعوا الله يستر، تفو ما لبسهم حتى سراول كاع. قال لك هاد سيدي هاد الحواله غيجيبوهم لينا من اندونيسيا. وشي عيالات حاضيين، يا تي شوفي يا خويتي، يا تي انا عييت من الاحساس السرية، عييت من ندير في البرودويات، عييت من نجبد. وتي هاد الحولي ياكل على الربيع، وقيلا خويتي حتى حنا نمشيو ناكلو التبن بحالنا. تقول له الاخرى يا ويلي خويتي راك تاكل الفصه هذيك، يا ويلي اختي الدهونيات كاع مجموع الليل اللور ويك ويك. وتقولي ما نعيطش بهذا، ما نعيطش بهذا. مع تقلبت الايه ولاو العيالات دابا خدامين والرجاله جالسين في الدار. الراجل كيقول للمراة ايه الا ما كانش حولي بمصاصطو راه ما معيطش. اويلي احمد يعني على الشيطان بغيت تعمر عليا الدار. يقول لها نعمر عليك الدار بحولي بمصاصطو. اش الناقة، واش الناقة، الشناقه يوليو يشريوه يديوه للدار يباليو به هما الاولى عادي يبيعوه. عفاريت هذا راه دخلوا الدار تولي حاضي عليها من ولادك يتعلموا البساله. تا تذبحوا تساليو وهذاك الطرف اللي لوراني تعطيه لولدك الصغير يقول لك لا ما بغيتوش. قول لي علاش اوليدي؟ يا احمد كان طالع ليه الفوق شتو راكب عليه، تركب عليه هو حمار. حقوا لا باس لا، حقوا لا باس لا، عطيكم العذاب. هاد الحولي الا مشيتي تشريتيه خاصك ديه عند الطبيب دير ليه la visite تشوفوا واش باقي بالبكاره ديالو ولا لا. تسخيط الوالدين. وهذا راه ماشي بحال الحواله عاديين كيقولوا ما، هذا راه كيقول ما. بحالته الفقراء والله تا بحالته الفقراء اللي مقيمين على هاد الحولي هذا. سيروا ديبانيو بالصابون نهار العيد. الاول كتوب على الله حرام صراحة، ما كرهناش الحكومة ديالنا تجيب لينا هاد الحولي هذا. تبارك الله زين وقسما بالله. الفورما ما نعاودش لك، الفورما ديال التراكس هذا راه حولي تراكس ترى مولينيكس وما عندوش هذيك اللور. لا مشيتي جبتيه لدارك مرتك غدير عليك الكاميرا بالليل. ويلي اخويتي مع انا ضعيفة، راجلي اختار واحد الحولي يعد سوه كبيرة. ولدك الصغير حاضيك بابا نطلع للسطح تادوز صبرك هذاك بابا نشوف الحولي. تشوف الحولي عفريت. بابا الحولي كيشبه لواحد المعلمة عندنا كتكون تكتب في السبوره دوزي على الدين دوزي على البو دوزوكا ما بقيتوش حشم. وما يبقاوش كاع الرجال يتاواو، مابقاش يتاواو. شحال اخويا؟ 10000 درهم. هي علاش لا، هاك شيك مسني على بياض. اوي ترى الحولي احسن من نعيمه مرتيس.